اهلا عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير ويومكم حلو وجميل ان شاء الله. انا جايه اقول لكم مش شرط تكونوا شيف او عندكم خبره في حلويات او في مجال الحلويات عموما عشان تعملوا لنفسكم حاجه حلوه تاكلوها. دايما بسمع تعليقات من صحابي مثلا او بنات ايا كان هم مين: لا انا مش بعرف اعمل كيكه، لا انا مش بعرف اعمل حلويات. عموما انا يعني ما عنديش اي خبره في المجال الحلويات ومش بعتبر نفسي شيف ولا واو في الطبخ او حتى الحلويات. عادي كلنا بنجرب، بس لو قدامك الوصفة بمقاديرها وبيقولك حطي هنا 1 وهنا اعملي 2 وهنا 3 يبقى خلاص ما تخافيش من التجربة. فأنا جايبة لكم ملف كامل لكل الحلويات اللي أنا عملتها وجربتها. جربوها انتوا كمان بالمقادير ديت، أنا واثقة إن هي تطلع أحلى من ما طلعت من عندي كمان. متخافوش من التجربة، مرة على مرة هتبقوا بيرفكت في الحاجة اللي انتوا بتعملوها. عملت حلا بالبسكوت والكريم كراميل سهلة جدا وطعمها كان تحفة. تعالي نشوف. أي بسكوت سادة تحبيه فرمته في الكبة ناعم جدا، وحطيت حوالي كوبايه الا ربع زبده سايحه مع البسكوت وهو بيتفرم علشان تبقى طريه، بحيث ان انا اول ما احطها في الصينيه تتماسك كويس قوي زي العجينه بالظبط. في صينيه التشيز كيك او اي صينيه تحبيها فردتها وسبتها ساعه في التلاجة لحد ما مسكت، وبعدين عملت كريم كراميل. حطيت الاول الصوص فوق طبقه البسكوت وبعدين طبقه الكريم كراميل وسبتها برده في التلاجة لمده ساعه عشان تمسك، وبعدين فوقيها حطيت طبقه من صوص الشوكولاته انا كنت عاملاه في البيت وسبتها برده مسكت حوالي ساعه في التلاجة، وزينتها بشوكولاته خام او زينيها زي ما تحبي باي حاجه متاحه عندك، وسيبيها في التلاجة شويه وبعدين قطعيها. وطعمها كان تحفه وطبقاتها خفيفه ولذيذه وكانت سريعه جدا، ما خدتش مني اي وقت. صحه وهنا. اخر واحده تلحق ترندات الصيف. بعد بقى المدلعه والمتشخلعه احنا النهارده هنعمل المسخسخه. ندخل في الموضوع على طول. عندك بقى باقي كيك، بسكوت، بواقي كيك ناشفة ما ترميهاش طبعا. هنفردها في صينية كده بايركس او اي صينية عندك، وعلشان لو هي ناشفة قوي ممكن تطريها بشربات، لو عندك مفيش ممكن بشوية لبن. انا عندي كيك عادي ما كانش ناشف ولا حاجة، كان كويس، فانا طريته بشوية لبن كده من غير ما احليه يعني خالص، شوية لبن بس كده يبقى طري وخلاص كده. للطبقة التانية بقى هعمل كاستر، طبقة كاستر او طبقة كريمة، سواء ده او ده، بشوية لبن يعني كوباية كوباية ونص على حسب حجم البايركس او الصينية اللي انت بتشتغلي فيها. يعني انا حطيت حوالي كوباية ونص، حطيت عليهم 3 معالق كبار سكر ومعلقتين كبار من النشا وقلبتهم على البارد، وبعدين رفعتها على النار لحد ما تستوي معايا وتبقى قوامها مظبوط كده، يبقى كده تمام. هسيبها تبرد شوية وبعدين هحطها فوق طبقة الكيك على طول. اهم حاجة بس نوزعها كويس قوي ونسيبها تبرد شوية، ممكن تحطيها في التلاجة على ما نعمل الطبقة اللي هي اللي فوقيها والأخيرة. يعني أنا سبتها في التلاجة بس تبرد حبة علشان هعمل طبقة كريم شانتيه ما تسيحوش. حطيت كوباية لبن، كوباية واحدة على الكيس كريم شانتيه، بس أهم حاجة تكون متلجة، يا لبن يا أو مية، بس الأحسن لبن. حطيتها في الكبة أو بالمضرب البيض عندك، ضربتها من 2 ل3 بالظبط، وبصوا لحد ما القوام كده يرتفع معاك ويبقى شبه كده بالظبط. ده كده القوام المظبوط اللي احنا محتاجينه. هنزل بالكريم شانتيه على طبقة الكريمة وهوزعها كويس جدا. على فكرة طبقة كمية الكريم شانتيه كانت كتيرة، يعني انا ما حطيتهاش كلها، بس يعني على حسب برضو الصينية اللي انت شغالة فيها. هوزعها كويس جدا جدا. واهم حاجه بقى الطبقه الاخيره دي بقى، ممكن تحطي شوكولاته، ممكن لو عندك فراوله مربى فراوله، عملتي كراميل في البيت. انا كان عندي منجايه كده متفرزنه فكيتها، ممكن تقطعيها مكعبات لو عايزه. انا فكيتها كده وقطعتها كده ولخبطتها على الكريم شانتيه من فوق، يعني دمجت الطبقتين مع بعض. بصوا يا جماعه كانت خرافيه بجد. حطيتها بقى في التلاجة ساعتين 3 تمسك نفسها شويه. بصراحة والله العظيم كانت فعلا مسخسخة في نفسها كده وطعمها يجنن. شايفين الطبقات طعمها تحفة، وكانت خفيفة قوي مش مسكرة خالص، بالعكس السكر بتاعها مظبوط جدا وخفيفة قوي، اللي هو انتوا ممكن تاكلوه الصينية كلها وانتوا واقفين. وممكن على فكرة تتعمل في كاسات للتقديم هتبقى خطيرة. جربوها بجد والله هتعجبكم جدا جدا، وهستنى رأيكم في الكومنتات. واخيرا بعد تجارب ومحاولات كتير في البانكيك وصلت لافضل وصفة للبانكيك مريحاني وسهلة وخطيرة ومطلعة الطعم خطير يا جماعة. حبيت اوثقها علشان تشوفوها وجربوها، وما تنسوش تكتبوا لي رايكم في الكومنتات. المكونات بقى كلها سهله وبسيطه، المكونات دي بتعمل معاكي كميه حلوه قوي وقوامها خطير والطعم مفيش احسن من كده بجد. انا جربت وصفات كتير بس دي انجح وصفه هقولها لكم. عباره عن يعني ربع معلقه من الملح،
نص معلقه بيكنج باودر، معلقتين سكر وممكن نستبدله بعسل، وربع كوبايه زبده او سمنه، بس الزبده هتبقى تحفه، كوبايه الا ربع لبن وكوبايه دقيق وبيضه واحده وحوالي نقطتين 3 فانيليا او ظرف فانيليا لو عندك فانيليا باودر يعني مش سايله. هنحط كل المكونات دي مع بعض في الخلاط، ممكن تضيفيها كلها مره واحده وتضربي الخلاط، بس انا بحب اضرب المكونات السايله مع بعض الاول. ضربت كل المكونات السايله الاول وبعدين حطيت الدقيق، هضربهم مع بعض مرة مرتين كده في الخلاط علشان يوصلوا لقوام كويس. وما تنسيش يعني في الاسباتولا كده نزل الاطراف علشان لو في شويه دقيق ولا حاجه مش مضروبين كويس. ضربتها مره كمان وخلاص كده. بصوا بقى ديت الازازه اللي هي بتاعت الكاتشب والمايونيز والحاجات دي السوسيره يعني، حطيت فيها علشان بتنزل لي بالكميه وتديني الشكل كويس. لو مش عندكم الازازه ديت ممكن تجيبي ازازه ميه صغيره وتقفلي الغطا وخرومي الغطا من فوق كده، هينزل لك هيديكي نفس الطريقه يعني. واي حاجه بقى عندك تيفال او جرانيت، المهم تكون ماده ما يعني غير لاصقه، وتنزلي بقى. انا عملته بميني بانكيك يعني صغنن كده. تنزلي الكميه لحد ما تعملي الحجم اللي انت عايزاه. اول ما تلاقي العجينه بتعمل بابلز كده كتير، كلها عملت بابلز كتير قوي، اقلبيها على الوش التاني تاخد اللون اللي انت عايزاه وبعدين تطلعيها. يعني لازم تكون قدام عينك لان هي ما بتاخدش حوالي يعني 30 40 ثانيه بالكتير. عايزه اقول لكم ان كوبايه الدقيق ما شاء الله عملت كميه حلوه قوي محترمه جدا هتشوفوها. واقول لكم حاجه كمان، انتوا لو مش عايزين تعملوا الكميه كلها يعني لقيتوا العجين طلع معاكم كتير، ممكن تشيلوها في التلاجة على فكره ما بيحصلهاش اي حاجه، انا جربتها قبل كده. درجه اللون بقى طلعوه الدرجه اللي انتوا حابينها، انا عملت فاتح وغامق عشان اوريكم. والحجم ممكن تعملي اصغر من كده ممكن تعملي اكبر، انت وراحتك. صوص بقى شوكولاته عسل نحل، ممكن تضيفي عسل اسود، تحطي قطع فاكهه براحتك. ممكن نستبدل دقيق بنص كوبايه دقيق وموزه لو احنا عايزين نعمله حاجه صحيه. خطير يا جماعه، طعمه بجد رهيب. ممكن تحطيها في اللانش بوكس بما اننا في موسم المدارس، تعمليها فطار خفيف الصبح ليكي كده او للولاد. جربوها بجد طعمها تحفه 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 تحفه. ديت افضل وانسب وصفه انا وصلت لها للبانكيك. جربوها وهتدعوا لي. هستنى رايكم في الكومنتات، وما تنسوش تعملوا لايك على الفيديو واعملوا شير للفيديو ده واشتركوا في قناه اليوتيوب وعلى التيك توك. ان اي خلاف بين الرجل والمرأة ان ظل بينهما بس ينتهي في اقرب وقت. ساعة الراجل كده ما يطلع بره وعواطفه تلتهب شوية يتنه رايح ويتمحك، ايه؟ وهي برضه تتمحك. امال ايه اللي بيخسر الدنيا؟ اللي بيخسر الدنيا تتدخل عناصر، العناصر دي تورث في الرجل عنادا وفي المرأة عنادا، لان مش عايز ينفتح قدام دي ولا قدام دي، الام والاب والاخ والمش عارف ايه والعم والكلام الفاضي ده. انما خلي الخلاف دائما ايه؟ بين الرجل والمرأة، لأن فيه أمرا بينهما سيلجئهما إلى أن إيه؟ يتسامحوا مع بعض. أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. من اسهل واسرع الوصفات الحلوه اللي ممكن نعملها في البيت ومش بتاخد اكتر من 15 دقيقه في الفرن وتطلع بالجمال والتحفه والطراوه اللي انتوا شايفينها. فيلا نعمل كب كيك. هنحتاج 2 بيضه بدرجه حراره الغرفه ودي اهم حاجه، نص كوبايه من السكر، معلقه صغيره من الفانيليا البودر او السايله، وحطيت معاهم نص كوبايه من الزبادي، حوالي ربع كوبايه من اللبن. هنضرب كل ده مع بعضه في الخلاط او بايديكي عادي اللي انت تحبيه. هنضرب بس المكونات دي كلها مع بعض كويس قوي. في بوله بره هضيف كوبايه وربع من الدقيق، عليهم معلقه من البيكنج باودر، وهضيف عليهم المكونات السائله اللي احنا عملناها، وهضيف رشه ملح، وهقلب كل ده مع بعض بالراحه كده. وفي نص التقليب هضيف الزبده، ربع كوبايه سمنه او زبده زي ما تحبوا. انا بضيف الزبده بتخلي طعمها حلو قوي وبتخليها هشه كده وبتديها مذاق رهيب الصراحه. انتوا ممكن تعملوا الوصفه كلها في الخلاط لو حابين، بس انا بحب امكس اخر
الخطوه ديت على ايديا، فبراحتكم ممكن تستسهلوا وتعملوه كلها في الخلاط، هتطلع معاكم حلوه برده. في صينيه الكب كيك، لو ما عندكيش صينيه الكب كيك ممكن تحطي الورق ده جنب بعض، ترصيه في اي صينيه بايركس او حتى تيفال او المونيا، رصيهم جنب بعض كده وزنقيهم علشان ياخدوا الشكل الكب كيك في الاخر. فانا حطيت الورق وبعدين بتملي لحد 3/4 الورقه بس، وبعدين تدخليها الفرن لمده 15 دقيقه على درجه حراره 180. بتطلع في الاخر طعمها خطير. لو حابين تعملوها بالكاكاو حطوا كاكاو مع الدقيق وقلبوها كويس قوي، ممكن تضيفوا شوكليت شيبس كمان في النص، خطيره. انا حبيت اعملها مختلفه المره دي بطعم الفانيليا بس مش اكتر. بجد يا جماعه سخنه حلوه قوي، بتنفعني كمان خصوصا لبنتي في الحضانه. انا بحفظها في بوكس كده، بحطها في علبه تكون مقفوله كويس وبشيلها في الفريزر، ممكن تقعد عندي اكتر من اسبوعين او 3. بطلعها احطها في اللانش بوكس، اطلعها بس قبلها بنص ساعه، بتطلع كانها لسه طالعه من الفرن، خطيره وطريه وهشه وقيمه غذائيه عاليه للاطفال، بجد حلوه جدا. جربوها، انا متاكده ان هي تعجبكم، ووروني اضافاتكم هتضيفوا فيها ايه، قولوا لي في الكومنتات. قولوا لي انتوا بتحبوا الكب كيك ولا بتقفوا مره واحده في المطبخ تعملوا كيك كبيره عاديه مره واحده وخلاص. انا بالنسبه لي الكب كيك بتبقى ليها مذاق خاص، فقولوا لي انتوا بتفضلوا انهي راي. متنسوش تتابعوني عشان نقدم مع بعض وصفات سهله وبسيطه وان شاء الله تعجبكم. صلي على النبي يا قلبي ستك. اما تبقى حاجه غاليه عليكي قوي يما خافي عليها من عيون الناس، دعنيهم يا حسد يا فسد، والعين ما بتصيبش الا الغالي، وخليهم يقولوا عليكي دي خبيثه وبتداري، احسن ما تولولي وتقولي يا مرار. ومش كل حاجه تجري تنشريها يا حبيبتي ويا ام نيازي، صح نيازي، ده انا جوزي جات له الترقيه وقبضت الجمعيه ورحت الحته الفلانيه. لا لا يا عينيا، اللي في ايدك هين وعادي، عند غيرك نن وكحل العين. هتصرم وتقولك هي ليه عندها وانا ما فيش؟ ما انت فاتحه لي على البحر لا حاطه باب ولا شيش. اللي يسالك عندك قولي له لا ما عنديش، وخافي من اللي عينيهم مقوره ومدوره، يكون حالك ماشي تقولي الله وانا ايه اللي بيجيبني لورا، ده انا كنت واقفه شخص سليم اديكي قاعده متكعوره. الناس عينيها فلقت الحجر، دول حسدوا الغجر على في الشجر، واللي مش فاهمه تسالني اقول لها بعدين. فهمتي يا قلبي ستك؟ بصوا بقى ندخل في الموضوع على طول. من لفة جلاش واحدة هنعمل أحلى وألذ 3 صواني جلاش حلو صوابع، هتاكلوه بجد وهيطلع معاكم مظبوط من أول مرة. ندخل في المكونات. معانا لفة جلاش كاملة، ودول شوية كنافة كده محمصاهم بسمنة، محمراهم كده شوية على النار في طاسة. هنحشي بيها الجلاش، جزء من الجلاش والجزء التاني تحشوه أي حاجة عندكم، بس جنبنا يكون في كوباية أو طبق فيه شوية سمنة على زيت، سمنة بس أو سمنة على زبدة يكونوا سايحين، لأن دولت اللي هندهن بيهم الجلاش. وفرشة، وجنبنا بقى ايه سوداني، مكسرات، زبيب، سكر، جوز هند اللي موجود عندكم. انا هشتغل في طبق بايركس، لو عندكم اي صواني اي نوع ممكن تشتغلوا فيها. هبتدي ان انا ادهن الصينيه بتاعتي كويس جدا، وهبتدي بقى الف ازاي. هنشوف مع بعض، عندنا لفتين مختلفين هنتعلمهم سوا. ولما تيجوا تعملوا الوصفه دي يا ريت يكون الجلاش يعني جايبينه وعاملينه في نفس اليوم، يكون طازه. انا عندي اللفه دي كنت سايباها في الفريزر يومين، فكان فيها هدر شويه يعني، بس هنستغل كل حاجه مع بعض في الاخر. بتني كده اول حته، اتني منها جزء كده صغير علشان الحشوه تبقى ملفوفه كويس وما تقعش من الجنبين او الورقه تتقطع معايا او حاجه. بعد ما دهنتها بدهن حته منها صغيره، وبعدين ابتدي اقفلها من الجنب زي ما انتم شايفين، وارولها للاخر واحطها في الصينيه كده طويله، وهنقطعها في الاخر مع بعض. بدهن شويه من الكنافه وعليها شويه من عندي هنا سوداني مكسر. تمام، ممكن تستغنوا عن السوداني او ممكن تحطوا زبيب او اللي انتوا عايزينه. هنلفها مع بعض تاني عشان تتاكدوا من اللفه. تاني حته صغيره، وبعدين بدهن السمنه او الزيت، بس تكون سمنه يعني افضل. وبعدين هنحط شويه من الكنافه نوزعهم كده بالراحه، وفوقيها شويه مكسرات، ونقفلها من الجنبين علشان ما تفكش بس او ما تقعش. لو انتوا مش حابين تقفلوها ومتمكنين من القفله بتاعتكم مفيش مشكله. بقفلها كده من الجناب كويس قوي، وابتدي الفها، وحاولوا على قد ما تقدروا ان انتوا تضغطوا كده لجوه علشان اللفه ما تبقاش مبهوقه معاكم، لا تكون مقفوله كويس جدا ومتماسكه كده. تمام، وبعدين نحطها جنب اخواتها في الصينيه، وفي الاخر هدهن وشهم كده بطبقه من السمنه على الوش علشان تستوي وتحمر معانا وتدينا لون حلو قوي كده في الفرن. هسيبها بقى على جنب، وهنبدا في اللفه التانية. ده برضو دهنت الصينيه اللي هشتغل فيها. وهنا بقى بصوا انتوا، انا هنا استخدمت المسنه عندي. لو عندكم الاسياخ بتاعه الشيش طاووق الخشب ديت او اي حاجه ارفع من كده هتكون
احلى كتير. دهنت بصوا القفله، حطيت المكسرات بتاعتنا تمام، الحشوه اللي انتوا تحبوها، وابتدي الفها كده كويس جدا جدا ونكشكشها بقى مع بعض تدينا شكل مكشكش كده. بصوا البتاعه ديت كانت تخينه شويه، كانت معصلجه معايا، لكن انتوا لو استخدمتوا اسياخ الشيش طاووق هتطلع معاكم يعني ارفع ومظبوطه اكتر من كده. هنلفها مع بعض تاني عشان تاخدوا بالكم، نتني بس حته فوق العصايه او الحاجه اللي احنا هنستخدمها، وندهن كويس جدا، وبعدين نحط الحشوه اللي انتوا حابينها ايا كانت هي ايه، ونبتدي بقى نلفها كويس جدا جدا، نضغط كده واحنا بنلف عشان تبقى مقفوله كويس الحاجه ما تقعش تمام. ونبتدي بقى نضمها لتحت كده على العصايه او السيخ اللي احنا بنعمل عليه، ياخد شكل الكشكشه كده، وبنسيبوها طويله او ممكن تقسموها 2 براحتكم. انا قسمتها زي ما هي، وقصيت التانية قسمتها كده على 3. ممكن تصغروا المقاسات او تعملوها حلقات صغيره براحتكم على حسب ما انتوا حابين. والتانية ندهنها، ما ننساش طبقه الدهن اللي في الاخر ديت، لان هي اللي هتساعد ان الوش بتاعها يطلع احمر كده وحلو. بعد ما خلصت طبعا اللفه كان عندي هدر وبواقي كتير متكسر، فانا مش هرميه. عملت ايه بقى، الطبق الصغير ده دهنته كويس قوي من تحت، وجبت كل المتكسر ده وقطعته صغير كده وفرشتهم، وحطيت عليهم باقي الحشو اللي كان عندي وشويه سكر كده ودهنه سمنه، علشان السكر لما يسيح يخليها متماسكه مع بعض، تبقى كانها قرص يعني مدور. بقى لما تطلع لو عملتوا لها شويه كاستر او عندكم كيسه كريم كراميل وحطيتوها على الوش بعد ما تستوي، هتروح في حته تانية خالص. دخلت التلاتة على فرن سخن على درجه حراره 200 في الرف اللي في الوسط، وخلتني متابعيهم. اول ما يحمروا من تحت وياخدوا اللون الذهبي كده الحلو، اقوم رافعاهم على الشوايه، وعينك عليهم لان الشوايه ما بتاخدش وقت. وزي ما انتم شايفين من لفه واحده ما شاء الله طلع من عندنا ال3 صواني دول طعمهم تحفه. والمفاجاه بقى ان الصينيه الاخرانيه اللي احنا مخترعينها ديت كانت احلى طعم فيهم، كان طعمها خطير. زي ما قلت لكم هي ما بتاخدش وقت خالص، سهله جدا، احشوها من اللي موجود، وبسيطه وحلو، مختلف شويه عن الكنافه العاديه. اول ما بتطلع بقى ايه، تسقوها شربات، هي تكون سخنه والشربات يكون ساقع او بارد، يعني ما يكونش سخن، علشان الاثنين يعني سخن وسخن مع بعض هيخلوها طريه، احنا عايزينها مقرمشه زي ما بناكلها بره، فهي سخنه والشربات يكون بارد او ساقع. الغلطه اللي انا كنت هقع فيها ان انا كنت هحط الشربات الساقع عليهم وهم سخنين في البايركس، كان لا قدر الله ممكن الصينيه تفرقع، فنقلتهم في اطباق تانية وزقيتهم في الشربات. والتعليق بقى اللي هنا برضو اللي انا ممكن اكون يعني كان طعمه حلو وكل حاجه، بس كان الشربات بتاعي كان محتاج يبقى تقيل شويه عن كده. كنت عامله لكل كوبايه سكر كوبايه ميه وعصره ليمونه، وفي الاخر بعد ما سبتهم واستووا تمام على النار حطيت نقطه فانيليا كده في الاخر. وفي ناس بتحط اللي هو السكر الجلوكوز ده او محلول الجلوكوز في الاخر، يعني اعملوه بالطريقه اللي انتوا تحبوها، بس خلوه يبقى اتقل من كده. بس هو كان تحفه، بس يعني كان ده تعليق الوحيد عليه. بس الصراحه الطعم في الاخر كان تحفه وشكلها حلوه جدا، ولو عندك عزومه هتنفعك، سريعه وسهله وطعمها حلو وشكلها خطير بجد، كانت خطيره. جربوها، ما تنسوش تكتبوا لي بعد ما تجربوها رايكم في الكومنتات، وما تنسوش دعمكم واللايك والشير والكومنت، كل ده بيفرق معايا. لو مش مشتركين في القناه اشتركوا، وكل سنه وانتم طيبين. اشوفكم على خير. ده بيخلي الواحد يخترع فعلا. صينيه بقى رقاق بالكريمه فظيعه، كانت تحفه. طريقتها سهله جدا. عندي باقي لفه رقاق مكسره كده شويه فمش مشكله. جبت بقى ايه لبن حطيته على النار، حطيت نشا وسكر علشان اعمل كريمه كده، معلقه كبيره نشا على معلقتين 3 سكر، التحليه ديت حسب ما بتحبي. قلبتهم كده، فضلت اقلب لحد ما يطلع بالقوام ده. هفضيها بس في حاجه كده واسيبها في التلاجة تبرد شويه لحد ايه ما احضر الصينيه واحضر الطبقات. جبت لبن وشويه سمنه، وهدهن الصينيه كده من تحت سمنه، وهبتدي بقى اعمل رقات كده، رقاق كانك بتعملي رقاق باللحمه، بس ده بقى ايه هنسقف لبن. رقات كده رقاق بالراحه، لو اتكسرت عادي مفيش مشكله، يعني كده كده هتتقطع. هعمل بقى ايه طبقه رقاق، وبعدين احط عليها سمنه، طبقه رقاق كمان، وهكذا. حطيت 3 طبقات فوق بعض، وهفضي الكريمه اللي انا عملتها، وبعدين هحط ال3 طبقات تاني من فوق، او ممكن طبقتين يعني. بس هي كده كان سمكها كويس بالنسبه لي، كانت يعني ايه مظبوطه، مش رقيقه قوي ومش تخينه، كانت مظبوطه خالص. جبت بقى باقي السمنه اللي كان عندي وعليه باقي اللبن، وحليتهم بمعلقتين سكر. انا كده مش حاطه سكر غير في الخلطه دي وفي الكريمه بس كده. قطعت الصينيه بقى مكعبات، يعني تقطعيها بقى بالطريقه اللي انت حباها. انا قطعتها مكعبات كده، يعني حاولت اقطعها بالراحه كده بس علشان ما تتهرش لانها كانت طريه قوي. الخلطه دي بقى بتخليها طريه، يعني بتخليها طريه كده وجوسي كده مش ناشفه. بس كده يعني سهله جدا جدا جدا. حطيتها على البوتاجاز من فوق لان انا مش عايزاها تاخد وقت كتير في الفرن، دقيقتين بس تلقط لون من تحت يعني مش اكتر. وبعدين حطيتها بقى على الشوايه، خدت اللون الحلو، طلعت بقى لونها فظيع، طعمها كان تحفه بجد، سهله جدا ومنجزه، وتنفع للعشاء لان هي ما شاء الله مشبعه جدا. زودت بقى على كل مكعب كده حطيت مثلا معلقه لبن ولا حاجه عشان يعني تطريها زياده، طالعه كانها فطيره كاستر بالظبط. بس كان طعمها بصراحه كان فظيع فظيع، لازم تجربوها. بصوا الكريمه طالعه من بين الرقاق كده، كانت خطيره وسهله وخفيفه جدا، فظيعه بجد، لازم تجربوها، هتعملوها كل يوم.
لو عجبتكم الوصفه بقى ما تنسوش النهارده عن كيكه العاديه خالص بتاعتنا، بتاعت البيوت العاديه خالص. هي كيكه الطيبين، اسمها كيكه الطيبين عشان هي طيبه كده، وكل اللي بيحبها بيكونوا ناس طيبين خالص زي اهالينا. مهما عملنا لهم من وصفات هم بيلفوا يلفوا ويرجعوا للكيكه العاديه خالص. طريقتها سهلة خالص، لو أول مرة تبدأي في الحلويات فدي أنسب كيك ممكن تبدأي بيها، لأنها سهلة خالص ومكوناتها كلها موجودة عندنا في البيت ومش هتاخد أي مجهود. هنبدأ الوصفة ب3 بيضات، بس أهم حاجة لازم يكونوا بدرجة حرارة الغرفة. هضربهم الأول في الكبة مع بعض لحد ما ينفشوا خالص، لحد ما تلاقي القوام بتاعهم بقى عالي كده. بعدين هضيف كوباية من السكر. هنخلط كل مكون مع التاني بالراحة خالص. حطيت معلقة صغيرة من الفانيليا أو كيسة، وبعدين كوباية زيت على سمنة. هنضرب كويس، وبعدين ضفت كوباية لبن، وبعدين بقلب واضيف كوباية دقيق. نتقلب كويس جدا مع المكونات، وبعدين هضيف كوباية دقيق تانية. انا كده استخدمت بالظبط كوبايتين دقيق لحد دلوقتي. هقلب كل الكلام ده كويس جدا، لازم يختلطوا مع بعض كويس جدا جدا. وحطيت كيس كيك شيف او كيس بيكنج باودر، بس كيك شيف بيكون احسن. وانا هنا لما لقيت القوام شويه كان سايل، زودت معلقه او معلقتين دقيق، مش اكتر من كده. صينيه متوسطه احط طبقه من الزيت، افرشها كده كويس جدا بالجوانب كمان علشان الكيك ما تلزقش، وبغلفه بطبقه من الدقيق. هننزل بقى بعد كده كل الدقيق الزياده، وبعدين ننزل بخليط الكيك. شايفين خليط الكيك متماسك حلو قوي، مش ميه ومش تقيل، هو متوسط كده تحفه. وبعدين هدي الصينيه نفسها خبطتين 3 كده على الارض او الرخام عشان الهواء اللي جواها يطلع، وهدخلها فرن سخن على درجه حراره 180 30 دقيقه بالظبط وتطلعيها. شايفين بقى اللون كان خطير، لونها كان خطير مظبوط جدا من فوق ومن تحت. كانت طريه، كانت طعمها خرافه، وحتى لما باتت تاني يوم الصبح كانت طريه جدا وهشه، فظيعه بجد، طعمها خطير. شايفين اللون وشايفين الطراوة، تحسوها كده كيكة اسفنجية كده في نفسها، سهلة وبسيطة ومفيش أسرع من كده. وأحلى حاجة فيها إن مكوناتها كلها موجودة في البيت خالص. مهما عملنا من كيك بقى بالشوكولاتة أو كيك شاتو أو جاتوهات، هي الكيكة دي بنلف نلف ونرجع لها تاني مع كوباية شاي بقى كده على الفطار أو العشاء. يا سلام، روقان مفيش بعد كده. جربوها وهستنى رأيكم في الكومنتات، ومتنسوش اللايك والشير، واستنوا كل الفيديوهات الجاية، واعملوا اشتراك في القناة عشان يجيلكوا الفيديو الجاي بوصفة تحفة. السلام عليكم، ويلا بينا على المطبخ. لو أول مرة تعملي كيك ما تقلقيش خالص، بعد الفيديو ده هتبقي خبيرة والشيف كمان. هقولك على التريكات والنصايح اللي تطلع معاكي الكيكة خطيرة زي ما انت شايفة كده. وهنعمل أشهر كيكتين، الكيكة العادية خالص وكيكة الشوكولاتة اللي الكل بيحبها، وحوسة الأنبوبة اللي ربنا يتوب علينا منها. هنعمل الكيكتين في وقت واحد ومع بعض، مش هياخدوا مني وقت خالص. أول حاجة قبل ما نبدأ في الكيك بنبطن الصينية اللي نحط فيها الكيك بزيت أو سمنة بفرشة، ونوزعها كويس جدا، وبعدين نحط عليها دقيق، ونفضل نخبط كده لحد ما الدقيق يوصل لكل مكان في الصينية. أنا عملت الصينيتين اللي هشتغل فيهم، ونزلت كل اللي زيادة وسبتهم على جنب، وابتديت أشغل الفرن على درجة حرارة 180. هنبدأ بكيكة الشوكولاتة، وأول حاجة هبتدي أعملها هو الصوص. حطيت كوباية لبن وكوباية سكر و3 معالق كاكاو خام. أهم حاجة في الصوص نوع الكاكاو، لو نوع الكاكاو وحش الصوص هيطلع معاكوا طعمه مش لطيف، فجيبي كاكاو خام أسباني من أي مكان انت ضمناه. وهبتدي أضربهم في الخلاط مع بعض كويس جدا، وهو شغال هحط من فوق سرسوب زيت لحد ما توصلي للقوام اللي انت عايزاه. في بولة او في الكبة اللي هتشتغلي فيها حطيت بيضتين وضربتهم كويس جدا، وحطيت فانيليا، معلقة صغيرة من فانيليا السايلة او كيس فانيليا صغير لو عندك، وبعدين ضربتهم كويس جدا مع بعض، وحطيت كوباية كبيرة من الدقيق وضربتهم مع بعض، وحطيت كيس كيك شيف، وبعدين بحط نص كمية الصوص اللي انا عملته. لو حسيتي ان قوام الكيك اتقل من اللازم ممكن تبداي تحطي من معلقتين لربع كوبايه لبن بالتدريج وبالراحه لحد ما توصلي للقوام المظبوط. الكميه دي لصينيه صغيره، انت ممكن تضاعفي الكميه لو حبيتي. هبدأ في الكيك التانية. حطيت كوباية ونص من السكر و3 بيضات، وعليهم معلقة صغيرة من الفانيليا ومعلقة من الخل. الخل بيخلي الكيك ينفش والبيض ما فيهوش زفارة. وحطيت معاهم كمان نص كوباية من الزيت. أهم حاجة كمان هنا الزيت يكون نوعه كويس علشان ما يعملكيش ريحة في الكيك أو ريحة زفارة. وابتديت أحط نص كوباية لبن بالراحة. هنا لو عندك كوباية زبادي أو قشطة، دي كانت قشطة عندي في التلاجة حطيتها، خلت الكيك طعمه تحفة وطري جدا. وهنضيف كيس بيكنج باودر أو كيس كيك شيف، وهنحط كوبايتين ونص من الدقيق بالتدريج، ونخلط كل ده مع بعض.
لحد هنا كده الكيك خلصت. انت ممكن تضيفي اي حاجه لو حابه، ممكن تزودي مثلا معلقتين 3 كاكاو لو حبيتي لونها يبقى اغمق. انا هنا حطيت قرفه وده اختياري، او ممكن تعمليها نص ابيض ونص تاني شوكولاته، ان انت تقسمي الخليط نفسه نص ونص كده. تمام. بصوا قوام الكيك مظبوط ازاي. هنا بقى الصينيه ديت كانت كبيره شويه، بس مفيش اي مشكله، ممكن تصغري الصينيه شويه، مش فاكره الصراحه كان مقاسها كام. حطيتهم بقى الكيكتين مع بعض في فرن واحد لمده 30 دقيقه بالظبط. عايزه اقول لكم طعمهم كان تحفه، وبالذات الكيكه العاديه ديت كانت طعمها خطير. إضافة معلقة القرفة مع شوية القشطة خلوها في حتة تانية خالص. طبعا القرفة اختيارية لو مش حابة. وهما في الفرن أنا عملت شربات، يعني نص كوباية مية عليهم حوالي ربع كوباية سكر، علشان بس عايزة الكيكة العادية تبقى أطرى شوية. بصوا بقى هنا الصوص قوامه خطير، ممكن تقسميها 2 وتحشيها كمان، رهيبة. حطيت بقى الشربات اللي أنا عملته، ابتديت كده أخرمها علشان الشربات يدخل جوه. بصوا كانت وهمية بجد خطيرة. عايزه اقولك كمان لو طلعت معاكي حاسه ان اللون الكيك مش مظبوط بسبب الفرن، ممكن تفتحي عليها الشوايه نص دقيقه بس، يكون عينك عليها لان هي بتاخد لون بسرعه جدا. شايفين بقى جمال التقطيعه والكيك وقوامه والصوص رهيب. متاكده لو اول مره تعملي كيك في المطبخ هتبقي راضيه عن النتيجه 100%. لحد هنا اشوفكم على خير، ولو عجبكم الفيديو والطريقه ما تنسوش اللايك واعملوا لي كومنت برايكم، واشتركوا في القناه بتاعت اليوتيوب لو مش مشتركين. ولو انتي جربتي الكيك بوصفة تانية وطلعت مظبوطة معاكي شاركينا برأيك في الكومنتات. اشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.